بنزين 80. احنا في شهر 1. النهارده يوم 28/1/28 بنزين 80. هي 128. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الدحيح. وفقا لتقرير نشرته منظمة الصحة العالمية عن سلامة الطرق سنة 2015، ففي تقريبا 1.4 مليون شخص بيموتوا سنويا من حوادث العربيات، أو لو أنت في الخليج السيارات. ده رقم كبير جدا، أنا عايزك تحسه، يعني اقعد فكر كده، حسه. ولأن تقريبا 94% من الحوادث اللي بتحصل دي بيبقى بسبب أخطاء السواق، الهيومن ايرور. فلو قدرنا نشيل هذا الخطأ البشري من المعادلة، ده أكيد هينقذ أرواح كتير. وده ممكن بتكنولوجيا زي السيلف درايفنج كارز تعمله. تخلينا كده بدل ما نسوق العربيات نقعد كده ورا وننتخ وهي تسوق نفسها. عربيات بتسوق لوحدها من غير سواق. العربيات دي متبرمجه بادوات معينه ان هي تشوف في كل مكان، بتعرف الشوارع وبتحسب المسافات، بتشوف تقريبا كل حاجه في كل مكان، مصممه بحيث ان فرصه الغلط تقريبا تبقى منعدمه. بتتصرف وبتاخد القرارات بشكل شبه مثالي. فوجود حاجه زي السيلف درايفنج كارز دي، سيارات ذاتيه القياده دي، مش بس هيخلي الطرق اكثر امانا، ده هيخلي الدنيا اكثر كفاءة، مور افيشنت. بس خلي بالك، قبل ما ننزلها لازم نسأل شوية أسئلة، لازم نعرف شوية حاجات، لازم نكون مبرمجينها ازاي هتتصرف في مواقف معينة، لازم نعمل حساب للمواقف اللي ممكن تبقى موجودة فيها وهتتصرف ازاي. ما نسيبش الحكاية كده للظروف. بلاننج، يعني تخيل مثلا ان العربية دي اتحطت في موقف نفس الموقف اللي كان اللي فات في حالة القطر، انها تختار بين انها تقتل 5 أشخاص او تقتل شخص. هنبرمجها تتصرف ازاي. يعني مثلا فجأة حضرتك ماشي بالعربية بتاعتك، وفجأة لقيت مجموعة من المشاة معديين، وفجأة بتبص الناحية التانية لقيت واحد برضه بيعدي. هل هتخبط في المشاة دول ولا هتقتل الواحد ده؟ ولا بص الحتة دي عشان تلاقيم، انت طبعا عجبتك الخيارات دي، هات ال5 ولا هات ال1، ولا تحود وتخبط في الحيطة وتموت انت. كنت فاكر ان انا نسيت الاوبشن ده، انا فاكر. حسب نظرية جيرمي بنثام النفعية اللي اتكلمنا عليها الحلقة اللي فاتت، فاحنا هنبرمج العربية انها تتصرف بالشكل اللي يقلل التوتال هارم، بيقلل مجموع الاذى، واللي بينقذ العدد الاكبر من الناس. بس على حسب كلام كانت، انت ما ينفعش تتعمد القتل. فانت لو لفيت فانت تعمدت ان انت تقتل شخص على الرصيف، ولو خبطت في الحيطه فانت تعمدت تقتل نفسك. طبعا انت فرحان وسعيد ان ما ينفعش، مذهبك كانتي دلوقتي. فالصح بالنسبه لكانت ان انت تسيب العربيه تكمل، ما ينفعش تتعمد القتل، ما ينفعش، على قلبك زي العسل، والعربيه تخبط اللي قدامها مهما كان العدد. لما سالوا الناس انهي عربيه تحب تكون موجوده على الطريق، الناس كلها قالت طبعا عربية جيرمي بنثام. الناس دايما تحب ان العدد الاكبر هو اللي يعيش، واننا نضحي بالقليل في سبيل الباقي. ولما سألوهم بقى، طب انت حلو يا جميل يا امور، انت هتشتري العربية دي، العربية اللي ممكن تضحي بعدد صغير من الناس عشان تنقذ مجموعة كبيرة، اللي ممكن تضحي بيك انت عشان تنقذ عدد من الناس اكبر؟ قالوا لا طبعا، احنا نشتري العربية بتاعت كانت اللي هتحمي راكبها ايا كان الثمن. معلش بقى، انا اشتريت العربية ودفعت فيها فلوس عشان تحميني، مش عشان تأذيني. بس اي حد تاني المفروض يشتري العربية اللي بتسبب اقل ضرر، وقاموا عملوا كده. ودي بجدها الحقيقة معضلة مضحكة وازمة. الناس عايزة السيلف درايفنج كار اللي تعامل الناس التانية بالتساوي، بس تعاملهم هم بتميز. فلو انت صاحب شركة عربيات في الوقت ده، فانت عندك مشكلة. انت طبعا عايز الناس تشتري عربيتك، بس انت لو عملت عربية ممكن في بعض المواقف تضحي بصاحبها عشان تنقذ العدد الاكبر، محدش هيشتري العربية. ولو انت صنعت عربية لا يمكن تضحي بصاحبها عشان العدد الاكبر يعيش، فانت كده اضريت بالمصلحة العامة، لان انت كده امنت العميل اللي هيركب العربية على حساب العوام. وده اكيد هيخليك معرض لغضب وثورة العوام على العربية بتاعتك، وفي الاخر برضه مش هتبيع عربيتك. في سنة 2016 مثلا، لما سألوا عدد من شركات العربيات ازاي عربياتهم السيلف درايفنج دي هتتصرف في الموقف ده، معظم الشركات تجنبت الرد على السؤال. مثلا شركة فولفو ردت بصياعة، قالت لك احنا عربياتنا ما بتعملش حوادث، فاحنا مش هنتعرض للموقف ده، ولو سمحت سيبونا نشوف شغلنا بقى. بس شركة مرسيدس يا عيني غلبانة، الالمان دول طيبين قوي، طيبين والله. لما اتسألت فون هيوجو مدير قسم السيفتي للدرايفرلس كارز، العربيات اللي هي مش محتاجة سواق، قال جملة خطيرة، قال if you know that you can save at least one person, at least save the one in the car. لو تضمن تنقذ حياة شخص، انقذ الشخص اللي جوه العربية. الراجل قال الكلام ده يا عيني عشان يطمن عملاء مرسيدس، فالناس تشتري العربية. اللي حصل ان جريدة زي جريدة الديلي ميل حصلت بقى على الموضوع. مرسيدس بتعترف انها ممكن تدهس طفل، ولا انها تصيب واحد من زباينها تعوره، وده سبب ذعر وغضب عند الناس. والنتيجة كان ان مرسيدس
جابت ورا. بس ده مثال واضح جدا لغضب العامه من كلام مرسيدس. ويبقى هنا عندنا مشكله، هو ان احنا عايزين مستقبل امن يضمن اقل ضرر، وده غالبا مش هيحصل من غير السيلف درايفنج كارز. بس الناس برضه عمرها ما هتشتري السيلف درايفنج كارز لانها عارفه ان العربيات دي ممكن في موقف نادر جدا تضحي بيهم عشان ناس تانية، فكده مفيش سيلف درايفنج هتتصنع لانها مش هتتباع، وبكده الضرر الكلي هيفضل يزيد، وبالتالي هنفضل واقفين في مكاننا. والحقيقه ان كمان في معضلات تانية كتير. نفترض العربيه ماشيه في هذا الاتجاه، في دكتور بيعدي الشارع وفي مجرم بيعدي الناحيه التانية، هنبرمجها هتعمل ايه؟ هل نعتبر ان حياه الدكتور افضل من حياه المجرم؟ هل هتقتل الشخص ذو المكانه الاجتماعيه المرموقه زي الدكتور مثلا في كتير من المجتمعات؟ لما رحنا للناس، الناس كانت بتميل فعلا اكتر انها تقتل المجرم ولا انهاش تقتل الدكتور. سيناريو تاني، العربيه ماشيه قدامها واحد الاشاره بتاعته خضراء، معدي تمام جميل نبوسه، والناحيه التانية فيها راجل مخالف للاشاره معدي، هنختار نضحي بمين؟ هل العربيه تكمل في طريقها وتخبط الملتزم ولا تحود وتخبط المخالف؟ اراء الناس في الحاله دي مالت انها تقتل المخالف. بس لو عرضنا سيناريو على الناس ان بدل ما كان واحد هو اللي بيعدي، مجموعه هي اللي بتعدي مخالف، وفي واحد قدام العربيه بيعدي وملتزم، هنموت مين؟ معظم الناس قالت تموت الملتزم بالقانون طالما واحد، وننقذ المخالفين لانهم كتير. وسيناريوهات اكتر، هل العربيه تقتل الطفل ولا العجوز؟ الناس فضلت حياه الطفل عن العجوز، والستات على الرجاله، والرياضيين على المترهلين. ومن خلال اراء الناس عرفنا اولوياتهم. في مجتمعات ليها اولويات مختلفه عن مجتمعات تانية على حسب بقى الدوله دي سو كولد متقدمه او سو كولد ناميه. ده هيأثر في اذا كانت هذه الافعال اخلاقيه او غير اخلاقيه. بمعنى او مثلا في بلد زي هونج كونج او هولندا، الناس هناك بتلتزم بالقانون جامد. حوار ان انت تكسر اشاره عندهم مش عادي. في حاجه اسمها جي ووكينج، لو انت ماشي كده والاشاره حمراء، لا يا حبيبي تاخد غرامه. كنت هلبس فيها مره، الحمد لله الراجل عداني، بينت ان انا مصري ومش فاهم حاجه، برغم ان انا شكلي ذكي جدا، لكن بينخدعوا احيانا، تكوني مش فاهم وانا فاهم كل حاجه. مش هتكلم عن نفسي كتير. والناحيه الثانيه في دول زي بنجلاديش والهند، الناس عادي جدا ان هي تكسر اشاره، نوت بيج ديل. الناس في الدول دي رفضت تماما انك تضحي بالشخص اللي بيكسر الاشاره باعتباره عمل جريمه يعني. ولقوا البلاد اللي عندها هيومن ديفلوبمنت اندكس عالي، الناس هناك كانت بتساوي اكتر ما بين حياه الافراد بغض النظر عن مكانته الاجتماعيه. حياه العامل زي حياه المهندس زي حياه المجرم. والبلاد اللي فيها الهيومن ديفلوبمنت اندكس قليل، في هناك افضليه لحياه الدكتور عن حياه العامل مثلا. يمكن كلامنا قبل كده عن الموضوع ده كان سابق لاوانه، بس احنا السنه دي اول مره نرصد حادثه لسيلف درايفنج اوبر خبطت ست في اريزونا وموتتها. وجسوت العربيه كانت فولفو. انا بجد الحكايه أليمة طبعا لموت الست، ولكن بجدها مضحكه جدا بالنسبه لفولفو. دي كانت شركه عربيات بتقول ان سياراتنا ما بتعملش حوادث، وبتقولها بثقه كده بتهز الخياره. يعني ريتها كانت حتى مرسيدس، كنا قلنا ماشي خلاص قشطه العربيات متبرمجه على كده. وده حصل في وجود مراقب على عمليه القياده الذاتيه تبع شركه اوبر. هنحاسب بقى مين على الغلط ده؟ هنحاسب المبرمج اللي برمج العربيه، ولا المراقب اللي في العربيه، ولا شركه العربيات المصنعه، ولا تحاسبون انا؟ وده بيضطرنا ان احنا ناخد الموضوع قليلا على محمل الجديه. لا شك الحقيقه ان هناك القليل من الرفاهيه الفكريه. ما زالت الترولي بروبلم مش حاجه اولا بتحصل كتير، ده اولا. ثانيا احنا ليه بنروح للنقطه الاخيره في الموضوع؟ ما في ستيبس قبل كده. ليه ما نتكلمش ان في مشكله في الفرامل وان احنا المفروض نحل هذه المشكله قبل ما نتكلم في ان الموقف دلوقتي موجود وان احنا يا اما نخبط واحد يا اما نخبط 5؟ وبعدين زي ما الاسئله دي ما بتجيش في دماغك كسواق بشري، فهي غالبا برضو مش هتيجي في دماغ السيلف درايفنج كار. ده نقد موجه للكلام برضو لازم نحطه انتو كونسيدريشن او اوت اوف كونسيدريشن، او نرجعه بره لو ما فيش مكان في الكونسيدريشن. طبعا النقاد بيقولوا ان السيناريوهات اللي قلنا عليها دي كلها غالبا مش موجوده، وبيقولوا ان البشر بطبيعتهم يحبوا يفكروا في الحاجات الصعبه والشريره، بيجدوا لذه في التفكير في الامور دي، بيستلذوا. وبيقولوا ان احنا مش هنستفيد اي حاجه من الافكار دي، من الخطط الحاجات اللي انت عاملينها دي اخرها حاجات تتعمل في حلقات الدحيح، لكن في حياتنا الواقعيه مش بتدسنا. فانت مش محتاج تفكر قوي في الحاجات دي لو دماغك تعبت. لو دماغك ما تعبتش ففي حلقات قبل كده، في حلقات في قدام جايه الاسبوع الجاي، هنشوفها ولا ايه؟ لا نشوفها بقى وننزل نبص بس على المصادر. لو احنا على قناه اليوتيوب نشترك على القناه وبس كده. ربنا يكرمك الاول ومعاك الفلوس عشان تشتري السيلف درايفنج كار. احنا نقعد نتكلم وانت لسه ما عملتش القرشين. استنى ما الفلوس تيجي نختني نبقى بقى ريتش وما نجيبش الفولفو، نجيب المرسيدس. السلام عليكم، باي باي، بيب بيب يا اوبر.